بريك نشوف الناس لو في حد عنده أسئلة. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب في ناس بتسأل على الفيديو الأول، فبقول إن الفيديو الأول موجود على المبادرة وموجود برضه على الصفحة بتاعتي لو طلعنا ودوسنا على كلمة Knowledge Engineering Academy اللي فوق دي. طيب شكرا جزيلا. تحركات الخط لا يقرأها. باشمهندس محمد الصراحة محتاج توضح لي أكتر السؤال عشان مش فاهمه يعني قوي. طيب باقي الناس جوين أي استفسار خصوص الشيء ماشي. تمام متاح الخريطة الكونتورية. الناس اللي بتسأل على الخريطة الكونتورية إن شاء الله النهاردة هنزل بوست تاني أو هنزل لكم بوست تاني إن شاء الله النهاردة في مكان الخريطة الكونتورية، وبرضو إزاي تسطب البرنامج، الفيديو بتاع تسطيب البرنامج. تمام. طيب دي كانت الأسئلة اللي انتوا سألتها. طيب نرجع نكمل بقى. طيب بعد ما عملنا الكلام دوت خلاص وظبطنا الدنيا ديت، كل اللي انا عايز اعمله عايز اعمل الكيرفات. يعني ايه الكيرفات؟ يعني انا عندي هنا المفروض يبقى فيه كيرف، تمام، هنا المفروض يبقى فيه كيرف، تمام، هنا يبقى فيه كيرفات عشان ما يبقاش فيه نقط كده. طيب احنا لو رحنا للكود بتاعنا، تمام، هتلاقي ان احنا بنتكلم في نوعين من الكيرفات. تعالى نزوم كده. في حاجه اسمها كريست فيرتيكال كيرف، ان في كيرف محدب او مقعر، الصراحه بتلخفن ما بينهم، اللي هو دوت اللي هو باصص لفوق ده اسمه كريست. وفي كيرف اللي باصص لتحت اسمه ايه؟ ساج فيرتيكال كيرف. طيب سواء كريست فيرتيكال كيرف او الساج كيرف فيرتيكال كيرف، في معادله معروفه قوي بتقول ان الفي سي بتساوي كي في ايه. تمام. الفي سي اللي هو طول الفيرتيكال كيرف، تمام، بتساوي كي في الاي. طيب سيبنا من المعادله ديت، المعادله دي البرنامج كده كده عارفها. انت بتيجي بس هنا في الجدول تقول له ان الديزاين سبيد بتاعتك 120، فهو بيقول لك ان الكريست كيرف بتاعك 95 والساج بتاعتك كام؟ 63. دول المهمين بالنسبه لي. كده اللي هو معامل الانحناء بتاع الكيرف، وده بيبقى ليه علاقه بالايه؟ بالسرعه بتاعه الطريق. فانا عايز اركب الكيرفات دي على البرنامج عندي، فكل اللي هعمله ان انا هعمل ايه؟ ان انا اروح جاي مثلا عند الحته ديت واقول له والله انا عايز اركب ايه؟ فري فيرتيكال كيرف ما بين الخط ده والخط ده. طب ده كريست ولا ساج؟ هو كريست. ليه؟ عشان هو باصص لفوق. فانا انزل تحت اقول له انا عايزك تشتغل بالكي، والكي بتاعتي هتبقى كام؟ 95. تمام. طيب مش لازم تدوس سكيب بقى، انت ممكن تكمل على الكيرفات كلها. يعني تيجي هنا مثلا تدوس على اول واحد وتدوس على تاني واحد وتقول له الكي بتاعتي كام؟ تكتب 63. تمام. بعد كده تروح ماشي هنا تقول له ادي الكيرف ده والكيرف دوت والكي بتاعتي 95. طيب بعد كده تيجي هنا الكيرف ده والكيرف دوت، وبعد كده تقول له الكي بتاعتي 63. تمام. بعد كده اروح جاي هنا قايل له ما بين ده وما بين دوت واقول له ايه؟ 63. اجي هنا مثلا ده هيبقى كريست، فما بين ده وما بين دوت وهي ايه؟ 95. الناس اللي بتسأل انا بعرف منين هو كريست ولا ساج؟ بتعرف من النظر يعني انت بتبقى شايفه يعني. تمام. طيب بعد كده تعالى نيجي هنا مثلا ما بين ده وما بين دوت هتقول له ده 63. تمام. وهتيجي هنا ما بين ده وما بين دوت هتقول له ده 95. خلصت اروح دايس ايه؟ اسكيب. تمام. هتلاقي الكيرفات كلها اترسمت عندك كده وبيطلع منها عصايه كده. العصايه دي هنا بيقول لك البي في سي. يعني ايه البي في سي؟ beginning vertical curve. اس يعني ستيشن، اي elevation. هنا بيقول لك طول الفيرتيكال كيرف والكي بتاعته، تمام، واعلى نقطه في الكيرف دوت ونقطه البي في اي. نقطه البي في اي اللي هي النقطه اللي ما بين الخطين الجراي دول، تمام، اسمها بي في اي. في الالاينمنت هنا كان في برضه نفس النقطه ديت اللي هي ما بين الخطين الجراي دول، بس بيبقى اسمها ايه؟ بي اي مش بي في اي. تمام. طيب والكي بتاعتك. طيب اخر حاجه بس بتعملها ان هنا لما بتلاقي الطول بتلاقي رقم مش صحيح، بتلاقي رقم كده ايه؟ في كسوف. فالطبيعي ان انت تخلي الرقم ده رقم صحيح. ليه؟ عشان طول ما هو رقم صحيح فهو بقى اسهل في التنفيذ بتاعك. طيب اخليه رقم صحيح ازاي؟ ان انا بدوس على العلامه ديت، تمام، وبروح جاي مثلا
البروفايل كيرف لينس دوت 177 هخليه 180. ده مثلا 112 فهخليه 115. ده 152 فهخليه 155. ده 70.53 مش هينفع اخليه 70، لازم اعلي تملي للاعلى فاخليه 75. ده 74 خليه 50. ده 136 فخليه 140. ده 93 فخليه 95. ده 162 فخليه 165. تمام. هتلاقي طبعا اول ما بتغير ده الكيهات بتتغير، يعني فين ادي الكي فاليو بتتغير، بس الكي فاليو بتتغير للاعلى. كده كده القيم اللي احنا جبناها دي اللي هي الايه المينيمم فاليو، فطول ما انا بغير للاعلى فانا كده ما عنديش اي مشكله. طيب نقفل ديت. طيب انا كده رسمت البروفايل بتاعي. هنا مثلا انا عندي ردم، هنا عندي خفض.